الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. يا ربنا لك الثناء الحسن ولك الحمد على كل حال. أنت نور السماوات والأرض وأنت الغفور الرحيم. نستغفرك يا الله ونرجو رحمتك، فلا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. يا ربنا لك الثناء الحسن ولك الحمد على كل حال. أنت نور السماوات والأرض وأنت الغفور الرحيم. نستغفرك يا الله ونرجو رحمتك، فلا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. يا ربنا لك الثناء الحسن ولك الحمد على كل حال. أنت نور السماوات والأرض وأنت الغفور الرحيم. نستغفرك يا الله ونرجو رحمتك، فلا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. يا ربنا لك الثناء الحسن ولك الحمد على كل حال. أنت نور السماوات والأرض وأنت الغفور الرحيم. نستغفرك يا الله ونرجو رحمتك، فلا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. الحمد لله رب العالمين
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. يا ربنا لك الثناء الحسن ولك الحمد على كل حال. أنت نور السماوات والأرض وأنت الغفور الرحيم. نستغفرك يا الله ونرجو رحمتك، فلا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك.